بعتوا لنا الموقع، خلي بقى شوف الموقع. عندي هشام، عندي هشام. جبت الفرودة هشام؟ والعصي؟ عصي بال انا شيء شيء. لا يا زلمة، انت زلمة، انت زلمتنا. توصل على الصورة لبيتك. منانا صار معه بالسيارة الثانية جاي ولا لا هشام؟ هشام هشام الو، منانا صار معه؟ قال لي جاي جاي. السيارة الثانية؟ وين هي؟ يلا امشي. سوريا. مين ومين؟ راسي راسي. حمود ابو علي ومين؟ يلا امشي يلا. محيو شرفك. تمام. والله يا شباب نحن طالعين، رح احاول اصور لكم كل شيء، ايش ما بقدر اصور لكم رح اصور لكم، تمام اخواتي؟ اخواتي هلا طلعت من باكاج وجينا على سيارة ثانية، صرنا سيارتين. اخواتي رح احاول اصوركم كل شيء، بس لسه رح اصوركم كل شيء ان شاء الله. عودة؟ ايه خالص. انا مو قلت لك اذا طلعت معنا ما تصور؟ خلص رجعوا نزلوا خيو، نزلوا. خلص رجع نزلوا، يفضحنا هذا ولو. خلص خلص. ايش خلاص؟ خلص. لا تصور شيء. رايحين بجوز نموت، بجوز صرنا شيء لا تاكل هوا تصور. عم ساوي مثل اليوتيوب ونزل وشغل بال العالم، خلص طفي. ليش كنت منقولي يعني؟ طفيه. رجعوا خيو رجعوا. والله والله خلص، والله خلص. لا منا لا توقف مشان الله بلو. خلص خلص خلص. عمولي شفت لي الصورة انت؟ شفت لها الصورة هي شو اسمه؟ بسرعة بسرعة صور ان شاء الله، تمام اخواتي؟ ما فيني هلا ما راح أحس. ليش وقفوا؟ لا تنزلوا شباب، خليكم شوفوا شوفوا السيارة. انزل مع احمد، انزل مع احمد. محمد طلع. كان راح يشوفني. اخواتي هلا الكل طلع من السيارة وانا ضليت بالسيارة. هلا راح اطلع واصور لكم اياها بالسر، اصور لكم اياهم بالسر، تمام اخواتي؟ بالسر والله راح اصور لكم اياهم بالسر، لانه الكل عم يعيط علي، والطاعن بعيد عنا من هون شغل 500 متر، هيك عم يقولوا، ما بعرف بيته بعيد عنا يمكن شغل 500 متر. تمام اخواتي انا راح اصور لكم كل شيء. الله خالي محمد قرب علي، تمام؟ انا راح اصور لكم كل شيء اخواتي، خليكم معنا تابعوا الفيديو. okay اخواتي، اخواتي ليكن هيكن. الشباب كلهم برا هنيك. اخواتي انا راح انزل من السيارة وراح اصور لكم كل شيء بالتفصيل، تمام اخواتي؟ ليكم الشباب اخواتي انا عم اصور. خليك اسود. اخواتي هلا هن عم يجهزوا الاسلحة، تمام؟ عم يجهزوا الاسلحة وهلا راح يروحوا يطلعوا لهونيك، تمام اخواتي؟ ادعوا لنا اخواتي، ادعوا لنا. ما عم يحسوا، يعني هذا بعدت عنه شغله 200 متر لاخوالي وعم احكي، بعيدين عني. شوف شد بعيدين، عم صور خليهم ما يحسوا، تمام اخواتي؟ حتى الكاميرا هيك ما حدا عم يحس، تمام؟ خليكم معنا اخواتي، خليكم معنا اخواتي. ليكم. لا لا انا بس بطلع طلعه سريعة. اخواتي عم يطلعوا، اطلع وراهم. يلا تعال تعال في طلع تعال. ما راح اخلي حدا يحس علي، لكن هلا انا عم ضوي لهم. يلا اخواتي، يلا هو اخواتي ما راح فيني اصور اكثر من هيك، حيط على صدري. يلا جاي، يلا فاني طفيها، عن جد مطفية والله مطفيها. شلتها طلعني. اخواتي يلا طلعنا لفوق، طلعنا لفوق، انا بعد عنهم. طلعنا لفوق، اطلع من هون. ايوه شو الطريق هذا عيني، روح لجوا، روح لجوا بس اطلع اول شيء. لا لا هذه ده كبران انا ولو. يلا امشوا بسرعة. اخواتي انا عم صور مشان ما حدا يحس، لا تلوموني اذا تصوير مو نظامي، لا تلوموني مشان الله، لانه ما عم يخلوني، والله ما عم يخلوني، لا تلوموني. ها انا بس عم يضويلهم، لا تلوموني okay؟ حطوا على بطني انا. يا حبيب هدي هدي شوي هدي.